عندما يركزون على أهدافهم تصبح القطط الصغيرة الخارقة أجمل وأظرف. ولكن الآن حان وقت إظهار الجانب المتوحش. فريق الفراء يعود على ديزني جونيور مع مغامرات جديدة في الغابة. هيا يا خارقون! ولوقف الأشرار الجدد هم بحاجة إلى مقر جديد رائع! وبذلات جديدة وصديق أشرس. أهلا يا فتاة، هل لا تساعديننا؟ يبدو هذا رائعا! حلقات جديدة من القطط الصغيرة الخارقة الاثنين 15 من ديسمبر على ديزني جونيور.